قل لي يا سمير، زعما انت عرفت عليا كل شيء وانا باقي ما عرفت عليك والو. اش بغيتي تعرفي عليا نعيم؟ زعما مزوج، عندك العيال، المهم بغيت نعرف عليك كل شيء وصافي. ايوا لا انا مزوج وعندي بنت وولد وخدام في واحد الشركة. وعدي انا ما كتخافش يتحصلنا مراتك انا وياك؟ واش غادي نقول لك، انا فواد ومراتي فواد، عقل هذاك الجمر راقد وصافي. ياك ما مدابز معاها؟ انا ومراتي ما بقيناش مفاهمين، دابا حنا عايشين مع بعضياتنا على قبل الاولاد. وهيدا تعرفنا وبقينا كنتلاقاو مرة مرة. هي كنتي كتمشي معاه للدار اللي حدا البحر؟ لا اسيدي، انا ما عمرني مشيت معاه لشي دار. وكيفاش حتى اتفقتوا على الزواج؟ واحد النهار تلاقينا بحال العادة.